بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم التاريخ 4 من ذي الحجة. الدرس 3: التعابير الإيجابية. دائما الإنسان لديه بعض الإيجابيات وبعض السلبيات، يعني بعض الإحساسات التي يحس بها إيجابية وبعضها سلبية. فاليوم درسنا يتعلق بالتعابير الإيجابية. أنا سعيد جدا، فالسعادة شيء إيجابي. إيجابي يعني مثبت چیز، مثبت تعبير. هناك منفي تعبير وهناك مثبت تعبير. فأنا سعيد جدا، أنا في غاية السرور، في غاية يعني في انتهاء السرور. مما يملأ قلبي فرحا، يعني الشيء الذي يملأ قلبي فرحا منه كذا وكذا، فتذكر بعده إنه لمن دواعي سرور أن يعني للسرور دواعي كثيرة، إنسان أسباب كثيرة يفرح بها، ولكن من دواعي السرور هو كذا وكذا. فيذكر بعده كاد قلبي يطير، كاد قلبي يطير يعني قريب تاك मेरा दिल उड़ जाए. هذا من شدة الفرح. الإنسان عندما يعبر عن شدة فرحه فيذكر هكذا، يقول كاد قلبي يطير عندما اتصلت بأمي مثلا. ليس هناك أجمل من ليس هناك أجمل من أن ترى معلمك، ليس هناك أجمل من أن تتعلم اللغة العربية. انشرح له صدري، انشرح له صدري، मेरा सीना उसके लिए कुशादा हो गया. أثلج صدري، أثلج ذلك صدري. أثلج من الثلج، والثلج هو ठंडा करना, الثلج هو बर्फ. فأثلج ذلك صدري، इसने मेरे सीने को ठंडा कर दिया. هذا من أحسن ما سمعت، هذا من أحسن ما سمعت، يعني سمعت كثيرا ولكن أحسن ما سمعته هذا، أو أحسن ما سمعت أيضا أشياء كثيرة ولكن هذا أيضا منه. فهذا معناه هذا من أحسن ما سمعت. طيب، كيف نستعمل هذه الأمثلة في الجمل أو هذه التعبيرات أو تعابير في الجمل؟ نقول مثلا أنا سعيد جدا برؤيتك، أنا سعيد جدا برؤيتك، أنني رأيتك فأنا سعيد. أنا سعيد جدا بلقائك، اللقاء هو ملاقات. أنا سعيد جدا بمقابلتك، المقابلة هي آمنا करना, आमना सामना. طيب، والمقابلة الصحفية بمعنى انترفيو करना. فأنت تجلس مع أحد تتحدث معه، هذا كل هذا يسمى المقابلة. فأنا سعيد جدا بمقابلتك. أنا في غاية السرور في هذه المدرسة. مثلا طالب يقول أنا التحقت في هذه الدورة، دورة اللغة العربية، تحت إشراف معهد تعليم اللغة العربية باكستان. فأنا في غاية السرور لأنني في هذه المدرسة، أنا في غاية السرور في هذه المدرسة. أو أحد موظف حكومي على منصب جيد فيقول أنا في غاية السرور في هذه الوظيفة. الوظيفة هي ملازمة، نوكري، पेशा, منصب، أي شيء يعني من هذا القبيل. أنا في غاية السرور في هذا اليوم، بما أن اليوم يوم الخميس وستصبح إجازات لمدة أسبوعين تقريبا في مدارس كثيرة في مدارس باكستان. فالطلبة في هذا اليوم وحتى المعلمين أيضا هم في غاية السرور. فمثلا اليوم الطالب يقول أنا في غاية السرور في هذا اليوم لأنه يوم الخميس كذلك ويوم الإجازات كذلك.
إجازات العيد تبدأ. مما يملأ قلبي فرحا الذهاب إلى بيت جدي. يعني من الأشياء التي تملأ قلبي فرحا أشياء كثيرة، ولكن مما يملأ قلبي فرحا الذهاب إلى بيت جدي، أنني سأذهب إلى بيت جدي، فهذا يملأ قلبي فرحا. أنت يمكنك أن تغير، مثلا تقول مما يملأ قلبي فرحا الذهاب إلى المدينة المنورة، طيب، إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو مما يملأ قلبي فرحا النجاح في الاختبارات، طيب، أنني نجحت في الاختبارات. مما يملأ قلبي فرحا العودة المدرسية، أنني سأعود إلى المدرسة. هذا طبعا مبالغة، الطالب لا يفرح عندما يعود إلى المدرسة. فمما يملأ قلبي فرحا العودة المدرسية، هذا أيضا يمكن استعمال. إنه لمن دواعي السرور أن نذهب معا إلى النزهة. النزهة هو الترفيه، هي الترفيه بمعنى التفريه، الترفيه والنزهة بمعنى بيكنيك، قمنا بيرنا. فإنه لمن دواعي السرور أن نذهب معا إلى النزهة. يعني دواعي السرور كثيرة، أسباب السرور كثيرة. طيب، الأشياء التي تجلب السرور كثيرة، ولكن منها أن نذهب معا إلى النزهة. أو إنه لمن دواعي السرور أن ألتقي بأصدقائي. لديك أصدقاء قدامى، أنتم درستم معا في مدرسة أو سافرتم معا، كنتم في رحلة ممتعة فكانت بينكم صداقة، الآن أنت تلتقي بهم، فتقول إنه لمن دواعي السرور أن ألتقي بأصدقائي. أو أنك عشت في كراتشي مثلا والآن ترجع إلى بيشاور أو إلى هيدراباد أو إلى ملتان وتزور الأقرباء في أيام الإجازات، في أيام العيد، فتقول إنه لمن دواعي السرور أن أزور الأقرباء. كهذا قلبي يطير عندما رأيت الأسرة بعد طول غيابي. هذا بالفعل عندما إنسان يعود إلى البيت ويرى الأسرة، أفراد الأسرة كلهم سالمون غانمون، طيب، فهذا يفرح الإنسان، فيقول من شدة الفرح، يقول كاد قلبي يطير عندما رأيت الأسرة بعد طول غياب. كاد قلبي يطير عند رؤية الكعبة أول مرة. الله أكبر. الإنسان عندما يرى الكعبة زادها الله شرفا، فعندما يراها أول مرة فقلبه يطير طبعا، يعني شعور لا يوصف. فليس هناك أجمل من اجتماع الأسرة يوم العيد. يوم العيد إذا اجتمعت الأسرة، الأفراد كلهم رجعوا إلى بيوتهم، الطلبة أيضا رجعوا إلى بيوتهم من المدارس، والذين كانوا موظفين أو كانوا عمال في أماكن أخرى أيضا رجعوا، فكل الاجتماع الأسرة اجتمعت، حتى البنات التي كنا في بيوت بعيدة أيضا رجعنا إلى البيوت. فليس هناك أجمل من اجتماع الأسرة يوم العيد. ليس هناك أجمل من الاستقامة. الله تعالى يوفق الإنسان أن يكون مستقيما، أن يتصف بصفة الاستقامة. ليس هناك أجمل من بر الوالدين. الإنسان عندما يبر بوالديه فلا يوجد هناك أجمل من ذلك. انشرح صدري عند سماع الموعظة. طيب، عندما سمعت الموعظة هي البيان، نحن بالوردية نسميها بيان، نصيحة. فعندما سمعت الموعظة، الكلمة، انشرح صدري، رسينا كلية. مثلا أحباب الدعوة جاءوا إلى المسجد وألقوا الكلمة وبينوا أهمية الدعوة إلى الله والجهد في عامة الناس
ودق الأبواب، أبواب الناس بيتا بيتا، زيارات، كل هذا بينا وبينا يعني بالتفصيل. ثم تقول إن شرح صدري عند سماع الموعظة، وإن شرح صدري عند سماع القرآن. أنت سمعت القرآن الكريم، فطبعا القرآن الكريم يؤثر في الإنسان. إن شرح صدري عند ذكر الله تعالى. طيب، ذهبت إلى الخانقاء، إلى الزاوية، وهناك يعني كانوا يذكرون الله تعالى، فأنت انشرح صدرك. أو جلست في الزاوية بنفسك، في زاوية ليس بمعنى خانقاء هنا، الزاوية هنا بمعنى يعني ناحية، طرف من بيتك، من مسجدك، وأنت جلست وذكرت الله تعالى فينشرح صدرك. نجاح الأبناء يثلج صدور الآباء. سبحان الله، نجاح الأبناء يثلج صدور الآباء. बच्चों की कामयाबी आबा के सीनों को ठंडक पहुंचाती है। أنت عندما تنجح الآباء يسرون بذلك ويفرحون. طيب، فنجاح الأبناء يثلج صدور الآباء. رأيت رجلا مسنا يعبر الشارع. رأيت رجلا مسنا أي كبير السن، الذي عمره صار كثيرا بعد 50 60 70 80 سنة. فرأيت رجلا مسنا يعبر الشارع فساعدته فأثلج ذلك العمل صدري. طيب، فساعدته، أحسن أن نقول فساعدته، ويصح فساعده شخص مثلا. فساعدته मैंने उसकी मदद की, हेल्प की. ما मना साعدته أي عبرت به الشارع, उसको सड़क से गुजरवाया. فأثلج ذلك العمل صدري. طيب، يعني أفرحني هذا العمل، لأن هذا العمل كان خالصا لله تعالى. نصيحة الوالدين من أحسن ما سمعت. طيب، الآباء ينصحون أبناءهم، ولكن من أحسن ما سمعت هو نصيحة الوالدين. جيد. أو نقول مثلا من أحسن ما سمعت في نصيحة الوالدين هو نصيحة لقمان عليه السلام لابنه، حيث قال له يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. طيب، ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. فهذه النصيحة كانت جيدة والله أحبها، فلذلك سمى هذه السورة سورة لقمان. طيب، فنصيحة الوالدين من أحسن ما سمعت، يعني वालिदैन की नसीहत सबसे बेहतरीन जो मैंने सुना है. موعظة الخطيب من أحسن ما سمعت. الخطيب خطب يوم الجمعة أو نصح الناس بعد الصلاة، فأنت سمعت تقول موعظة الخطيب من أحسن ما سمعت. खतीब का बयान तो उस बेहतरीन में से था कि जो मैंने सुना. طيب، فهذه التعبيرات تحتاج إلى القراءة وتحتاج إلى الاستعمال. أنا سعيد جدا برؤيتك، أنا في غاية السرور في هذه المدرسة، مما يملأ قلبي فرحا الذهاب إلى بيت جدي، إنه لمن دواعي السرور أن نذهب معا إلى النزهة. كاد قلبي يطير عندما رأيت الأسرة بعد طول غياب. ليس هناك أجمل من اجتماع الأسرة يوم العيد. انشرح صدري عند سماع الموعظة. نجاح الأبناء يثلج صدور الآباء. أنت ابنك عندما ينجح في الاختبار تقول له هذه الكلمة، تقول نجاح الأبناء يثلج صدور الآباء. نصيحة الوالدين من أحسن ما سمعت. الآن تدريب، ضع التعابير الإيجابية في جمل من عندك. أنت استخدم جمل أخرى من عندك، من جيبك، من تعبيرك،
ضع في هذه التعبيرات الإيجابية، في تلك الجمل ضع هذه التعبيرات الإيجابية التي درسناها. طيب، فكل هذه التعبيرات كانت تعابير إيجابية، وإن شاء الله سندرس في الدرس الموالي القادم التعابير السلبية. طيب، ولكن أرجو من جميع الطلبة والطالبات الاجتهاد. إذا لا تجتهدون لا تسمعون الدروس لا تحفظونه، ثم صعب هذه المشكلة، ثم لا يمكنك أن تتعلم اللغة العربية. طيب، ولا تخف من الخطأ، أنك ستخطئ، فكلنا بشر وكلنا نخطئ، وبالأخطاء نتعلم. الطفل عندما يمشي يتعلم المشي، يمشي ويسقط، يقوم ويسقط، ولكن أخيرا يتعلم. فنحن كذلك كلنا طلاب العلم، ونريد أن نتعلم لغة القرآن، لغة نبينا، بل هي لغة أمنا. أنا دائما أسأل طلابي في المدرسة، أقول لهم ما هي لغة أمك مثلا، أسأل كل واحد فردا فردا ما هي لغة أمك، ويقول لغة أمي البشتية، لغة أمي الأردية، لغة أمي، أو لغة الأم عندنا هي البنجابية والسرايكية أو بلوشية. فأقول هذا كله غلط، غير صحيح. نحن لغة أمنا هي العربية، نحن مسلمون ونحن مؤمنون بالقرآن، والقرآن في القرآن الله تعالى يقول لنا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، فأزواج النبي صلى الله عليه وسلم أمهاتنا. وأمنا عائشة رضي الله عنها كانت تتكلم باللغة العربية. طيب، أمنا خديجة رضي الله عنها كانت تتكلم بالعربية، أمنا حفصة رضي الله عنها كانت تتكلم بالعربية. فنحن مسلمون لغة أمنا العربية، ليست لغة أمنا हमारी मादरी ज़बान अरबी है, हमारी मादरी ज़बान पंजाबी, सराइकी, बलोची, सिंधी नहीं है। तैयब, बारक अल्लाह फ़ीकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।